شوف حاجة recrutement، كان نشوفوا دوك انا راح يجيبوا لي اليوم les contrats والاخر تاع les joueurs، وشد ضربت الله، واحد ما يكذبش، كيما نقولوا شفتوا واش كاين. راه عندنا لازم نقصوا شويه. عندنا équipe اللي راهي فيها بزاف لاعبين، راه فيها بزاف لاعبين. شوف الهضرة، الحاجة الاولانية ال salaire يتبدل. ها كاين لاعبين اللي راهم في النهد ولا يدي انا 160 مليون ولا 170 مليون، 150 مليون، ما يلعبش كاع. يتيك ونلقاو un jeune، فهمتني، حار وكذا، يدي 10 ملايين وكاع ما يلعبش. كريم زاوي هضرت معاه. كريم زاوي تعرف كما احنا نعرفوه كاع يتيك. حنا ماذا بيا يوقفوا شوية ولاد الفريق، صح. كريم زاوي ما راهوش كيما نقولوا، خدمت معاه انا في 2011، في 2010، يحب الفريق وكذا، راه كيما نقولوا حنا وليد حومتنا وكذا. وماذا بيا الناس هذه قاعد تعاون على الفريق هذا، parce que ما عندناش كيما نقولوا حوايج كبار راهم يمدونا كيما des sociétés ولا كذا في الناس.